واعتقله كائنا من يكون. بلغ دز على الشيخ تقول له هذا الموضوع انت خصم وزارة الداخلية مو عشيرته، وتبلغون لواء ناصر يجي يبلغني حتى بالدائرة القانونية، خليه يسوي دعوة قضائية عليه ونصدر مذكرة قبض عليه ونعتقله، واعتقله كائنا من يكون. ماكو عندنا خط احمر. هذا اليوم ضابط والله طالع، ضابط طالع بواجب، مو طالع لعشيرته. انت تقاومه شنو تقاومه؟ طالع بواجب، بواجب الضابط. القانون هو للعشيرة وللمواطن للمجرم اللي قتل وللضحية، القانون هو فوق الكل. متى ما احنا القانون خليناه فوق رؤوسنا كلنا، احنا تيجي الساعة يكون شغلنا يعني عملنا صحيح. العشيرة تصير يعني منبر للعلم، منبر لتطوير أفراد العشيرة. يعني تحثون شيوخ العشائر مثلا، كم شيخ عشيرة بعشيرته جمع المتفوقين دراسيا مثلا خلال هاي السنة وطاهم هدايا. راح أعطيكم 3 أشهر، كلكم اللي قاعدين قدامي 3 أشهر أقيمكم.